السلام عليكم جميعا، معاكم عمر النجم. النهارده ان شاء الله هشرح اول فيديو في ماده المانيفاكتشرنج تكنولوجي او تكنولوجيا التصنيع، واللي هيشمل اول جزء في فرع الماشينينج. بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجه، ايه هو الماشينينج؟ زي ما احنا عارفين من اعدادي ان عمليات الماشينينج او التشغيل هي عمليات الغرض منها تحويل الماتيريال من ماده خام لبرودكت اقدر استفيد بيه او استخدمه. عمليات الماشينينج بيتم استخدامها في 90% من المنتجات، ولذلك يتم اعتبارها عملية مهمة في التصنيع. الماشينينج بشكل عام بينقسم لنوعين أساسيين: traditional machining non traditional machining. السنة دي هندرس ال traditional machining اللي بدور بينقسم لنوعين: chip removal أو abrasion. الابريجن اللي بيضم العمليات النهائية اللي بتتم على البرودكت زي الجرايندنج والبوليشنج السوبر سيرفيس فينش، واللي كلها عبارة عن عمليات تعطي اللمسات الأخيرة للمنتج أو تنعم الأسطح النهائي. اما النوع الاولاني التشيب ريموفال بينقسم هو كمان لاربع انواع: تيرنينج، ميلينج، شيبينج، ودريلينج. واللي بيعتمد في المقام الاساسي في المقام الاول على تغيير الابعاد الاصليه للماده علشان تناسب الابعاد النهائيه للمنتج المطلوب. عمليه التغيير في الابعاد بتتم عن طريق ازاله تدريجيه لاجزاء صغيره من الماده في شكل رايش باستخدام وسائل وادوات ازاله كتيره هنعرف عنها قدام ان شاء الله. اما بالنسبه للنون تراديشنال فهو بيختلف عن التراديشنال في حاجه واحده: ان عمليه ازاله الاجزاء الصغيره من الماده او عمليه ازاله الرايش من الماده بتتم على شكل جزيئات وذرات من الماده اللي بيتم عليها الشغل باستخدام تقنيات معينه. للماشينينج بارامترز كتيره جدا، منها الكاتنج فاريبلز اللي بتتغير باستمرار عشان تناسب العمليه المطلوبه او المنتج النهائي. تمثل فيه الكاتنج سبيد، الفيد، والدبث اوف كات. نبدأ بالكاتنج سبيد، وهي السرعة النسبية بين التول والورك بيس حسب العملية اللي أنا شغال عليها مين فيهم اللي بيتحرك، ودي الحركة الرئيسية اللي بيتم بيها عملية القطع في جزء واحد من الشغلانة. الحركة التانية حركة الفيد، وهي الحركة الهدف منها نقل حركة القطع من جزء معين في الشغلانة للأجزاء التانية فيها، وبتتقاس بوحدة مليمتر بير ريفولوشن. في حاجة كمان اسمها الفيد ريت، وده معدل القطع برضو ولكن بالنسبة للوقت، وبيتقاس بوحدة المليمتر بير مينت. تالت حركة هي حركة الدبث اوف كات، ودي اللي بتحدد انا هقطع مقدار قد ايه في الشغلانة، سواء كان هو ده العمق اللي انا عايزه اصلا في الفاينل برودكت، او ده اكتر عمق يسمح لي بيه القلم من غير ما يتكسر، او تسمح لي بيه الورك بيس من غير ما تتكسر هي كمان. الحركات دي في بعضها بيقوم بيه التول وبعضها بيقوم بيه الورك بيس حسب المكنة او العملية اللي انا شغال عليها. الحركات دي بتأثر بشكل واضح ومباشر على ملمس السطح، بحيث ان نعومة السطح بتتناسب طرديا مع سرعة القطع وعكسيا مع كل من depth of cut والفيد. بمعنى ان كل ما اكون عايز سطح انعم ازود الكاتنج سبيد او اقلل حركة الفيد وحركة الدبث اوف كات. عمليات الماشينينج ليها مكونات كتير داخلة في العملية، ومن اهمها هي التول اللي انا بقطع بيها، ولذلك بيتم اختيار التول دي اعتمادا على اكتر من حاجة، اهمها ان الماتيريال المصنوع منها التول تميز بهاردنس عالية، وان يكون عندها كمان ريد هاردنس عشان تحافظ على الصلابة بتاعتها دي في درجات الحرارة العالية الناتجة من الاحتكاك. برضه لازم التول تتميز بتحمل الصدمات وتستحمل قوى الفريكشن مع الورك بيس، ويكون عندها وير ريزيستنس عشان سنها ما يتكلش مع الوقت. من اهم الماتيريال المشهورة اللي اقدر اعمل منها التول بالترتيب من الاقل للاعلى حسب الهاردنس والريد هاردنس هي الكربون ستيل، هاي سبيد ستيل، الكاربايدز، والسيراميكس، والدايموندز. التولز بتتقسم لنوعين حسب عدد حدود القطع عندها: سنجل كاتنج ايدج، ودي في الاغلب بتتحرك حركة لينير زي عمليات التيرنينج او الشيبنج، او النوع التاني المالتي كاتنج ايدج، ودي في الاغلب بتتحرك حركة روتيتري زي الميلينج والدريلينج. عشان التول تاكل في الشغلانة لازم الحد القاطع بتاع التول يكون عنده تول بارامترز مظبوطة، اللي هي عبارة عن ريك انجل وتول انجل. اول حاجة ريك انجل، ودي اللي بتسمح بخروج الرايش بعيدا عن التول والورك بيس عشان ما يزودش الاحتكاك بينهم، ودي قيمتها ممكن تكون زيرو او نيجاتيف اذا كنت شغال على مادة بريتل، او بوزيتيف اذا كنت شغال على مادة دكتايل.
تاني حاجة التول انجل، ودي بتعبر عن مدى اتساع الحد القاطع بتاع التول. تالت حاجة زاوية الخلوص او الكليرنس انجل، ودي اللي بتعمل على تقليل الاحتكاك بين التول والورك بيس قدر المستطاع، ولكن ما ينفعش تزيد عن حد معين، عشان كل ما تزيد التول انجل هتقل وبالتالي التول هتبقى اضعف. اخر حاجة الرايش، اللي بيختلف حسب نوع الماتيريال بتاعة الورك بيس والبارامترز اللي اتكلمنا عنها قبل كده. ففي العادة الدكتايل ماتيريال بيطلع منها رايش عبارة عن خطوط متصلة، اما المواد البريتل بينتج عنها رايش غير متصل عبارة عن اجزاء صغيرة. ولان في النهاية زي ما كلنا عارفين الحلو ما بيكملش، بالرغم من المميزات الكتيرة اللي بتتميز بيها عمليات الماشينينج اللي بتخلينا نستخدمها دونا عن باقي العمليات، زي مثلا انها بتطلع منتجات بجودة عالية وبدقة عالية في الابعاد، ومن الممكن انها تطلع اشكال بخصائص معقدة وليها مميزات اقتصادية كتيرة، ولكن في النهاية ليها سلبيات برضو، زي انها بتخرج رايش كتير وبالتالي بنخسر جزء كبير من المادة الخام، وكمان بتاخد وقت كبير عشان تطلع منتج بكميات كبيرة. وبكده ده كان اول جزء من منهج ماشينينج السنة دي، في انتظار دعمكم، وان شاء الله تكونوا استفدتوا من الفيديو.